السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم شادي هشام من قناة Everybody English، وإن شاء الله النهاردة هنبتدي مع بعض ناخد القصة الخاصة بمنهج Family and Friends لجريد 5 لسنة 5 ابتدائي. القصة طبعا المقررة عليهم هي قصة The Secret Garden. زي ما احنا شايفين كده، ده اللوجو بتاع الكتاب بتاعهم أو الغلاف بتاع الكتاب. قصة The Secret Garden هي قصة مكونة من 8 فصول 8 chapters. ان شاء الله هنشرح كل واحد فيهم على حدة كده في فيديوهات مختلفة، ولكن النهاردة هنبتدي مع بعض نتعرف على ايه هي اهم الكاركترز او الشخصيات اللي عندنا في القصة كلها. طب دلوقتي في الكاركترز ايه المطلوب نعمله؟ المطلوب 3 حاجات. اول حاجة ان احنا نفهم الشخصية الاول كويس قوي، هي بتربط مين، تبع عيلة مين، عملت ايه، وحصل لها ايه على مدار القصة. طبعا هناخد النهارده زي على كل شخصية كده من نقطتين لثلاثة لأربع نقط، حاجات بسيطة عشان تبقى سهلة في الحفظ. وبعد كده ان شاء الله بداية من الفيديو اللي جاي هنبتدي نتكلم بقى عن كل شابتر كده لوحده وبالشخصيات التاني بتاعته، هنكون خدنا طبعا خلفية بقى عنه. طيب اول حاجة هنقرأ الشخصيات مع بعض، بعد كده هنعمل الأسئلة على الشخصيات دي، كل شخصية وراها على طول الأسئلة بتاعتها، فنجهز كده كشكول وقلم عشان نبقى مذاكرين الشخصيات كويس جدا. تمام؟ طيب نسمي الله كده، ومعانا أول شخصية معانا في القصة هي طبعا بطلة القصة بتاعتنا، وهي ماري لينوكس. ماري لينوكس هي أو ماري لينوكس، الاتنين نطقين صح، هي البطلة بتاعت القصة بتاعتنا. طيب عندنا ليها كام نقطة؟ 4 نقط بالظبط. طيب أول حاجة she was born in India. she was born in India يعني هي اتولدت في الهند. يبقى لما يجي يسألني يقول لي where was Mary born، هجاوب على طول واقول له ايه؟ in India، اتولدت في الهند طبعا. طيب دي تاني نقطة عندي، she is 9 years old. بيوضح لي عمرها بقى أثناء القصة وأثناء أحداث القصة إن هي عندها 9 سنوات. تمام؟ طيب السؤال اللي بعد كده، قصدي النقطة اللي بعد كده، she has a thin angry face and thin hair, a thin yellow hair. طيب يبقى هنا أنا لما أجي أحفظ النقطة دي هحفظها إيه؟ عندي 2 thin و thin. thin إيه و thin إيه؟ thin angry face و thin yellow hair. تاني thin angry face و thin yellow hair. يعني إيه؟ يعني كان عندها وش كده غاضب كده، وكان وشها رفيع، وشعرها كان رفيع خالص كده ولونه أصفر. تمام؟ طيب يبقى تاني نقول النقطة دي مرة كمان، she has a thin angry face and thin yellow hair. طيب آخر نقطة معانا لشخصية ماري بنقول إيه؟ when her parents died she moved to live with her uncle in England. يعني لما والديها توفاهم الله، لما ماتوا يعني، راحت عشان تعيش مع عمها أو خالها، طبعا هو مش متوضح هو مين، هو her uncle in England. تمام؟ في انجلترا. يبقى دول ال4 نقط الخاصين بماري. نقراهم مرة كمان قبل ما نروح للإكسرسايز اللي عندنا على شخصية ماري. She was born in India. She's 9 years old. She has a thin angry face and thin yellow hair. When her parents died, she moved to live with her uncle in England. جاهزين للإكسرسايز؟ تعالوا نشوف. Exercise 1. Where was Mary born? أين ولدت ماري؟ أيوة، سمع حد بيقول في الهند، اللي هي إيه بقى؟ She was born in India، اللي هي كانت أول نقطة عندنا. فاكرين؟ طيب شوف السؤال رقم 2. How old was Mary when her parents died؟ ماري كان عندها كام سنة لما باباها ومامتها ماتوا؟ She was 9 years old. كان عندها 9 سنين. طيب How does Mary look like؟ ماري بقى كان شكلها عامل ازاي؟ ها قلنا ايه؟ 2 ايه؟
2 thin. ها thin ايه وthin ايه بقى؟ She has a thin angry face and a thin yellow hair. تمام. طيب نشوف آخر سؤال معانا. Where did Mary move to after her parents' death؟ ميري بقى انتقلت إلى فين بعد وفاة أو موت باباها ومامتها؟ ها أيوة سامع حد بيقول إيه؟ her uncle in England. برافو. يبقى she moved to live with her uncle in England. تمام كده؟ يبقى أنا دلوقتي عرفت شخصية ماري لينكس، وعرفت يعني نبذة كده عنها على مدار القصة كلها. طيب نروح للشخصية التانية، وهي شخصية مسز لينكس. طيب ملحوظة بقى كده، MRS دي معناها ان شخص متزوج، فتاة يعني متزوجة او بنت متزوجة. طب مين لينكس؟ هل ده اسمها؟ يعني هل هي اسمها مسز لينكس؟ لا، لينكس دوت بيبقى اسم جوزها او اسم باباها، بس هو هنا طبعا اسم جوزها. تمام، اللي هو بابا مين؟ ماري، ابو ماري. طيب مين بقى مسز لينكس؟ طبعا بما ان مستر لينكس هو ابو ماري، فمسز لينكس اول حاجة she is Mary's mother. لوجيك كده بالمنطق، هي مامة ماري. يبقى اول نقطة نعرفها ان مسز لينكس هي مين؟ Mary's mother. تمام. طيب عندي تاني نقطة، she is a pretty lady. she is a pretty lady يعني ايه؟ سيدة جميلة او a beautiful lady. هي ايه؟ حد كده شكله جذاب وجميل. تمام. طيب تالت نقطة، she cared only for parties. يعني كانت بتهتم بس بالحفلات، ما وراهاش حاجة غير الحفلات. طبعا هنعرف ايه المضاعفات اللي حصلت بسبب انها ملهاش حاجة غير الحفلات دي بعد كده. رابع نقطة والأخيرة بنقول ايه؟ she died of cholera in India. ماتت بسبب مرض الكوليرا. طبعا زمان كان مرض الكوليرا ده خطير جدا، ومات ناس كتير جدا. هو مرض كده يعني والعياذ بالله بيسبب الوفاة على طول. فطبعا هي ماتت بالمرض ده فين؟ in India. طيب يبقى نقرا الاربع نقط بتوع ميسز لينكس قبل ما نروح ناخد الاكسرسايز عليها. She is Mary's mother. She's a pretty lady. She cared only about or for parties. She died of cholera in India. جاهزين للاكسرسايز؟ Let's go. Exercise 2. Mrs. Lennox was a نقط. افتكروا بقى هنا هو بيسألني عن ايه؟ was a ايه؟ هل ينفع اقول was a Mary's mother مثلا؟ ما تنفعش. ممكن اقول مثلا هي was a cared only for parties؟ برضه ما تنفعش. هو هنا مديني ونقط، يبقى هو عايز ايه؟ عايز صفة واسم. ايوه سامع حد بيقولها، برافو، اللي هي ايه؟ beautiful او pretty lady. يبقى she was a pretty lady او a beautiful lady، الاتنين بنفس المعنى. طيب السؤال رقم 2. Mrs. Lennox cared نقط. هنا بقى شل نص الجملة. cared ايه؟ برافو، only for parties، تهتم بس بالايه؟ بالحفلات. طيب شوف سؤال رقم 3. يقول لي Mary's mother was نقط. Mary's mother was مين بقى؟ كانت مين مامة ماري؟ هنا دايما لما نشوف كده يقول لي مامة فلان كان، يبقى هو هنا بيسألني عن مين؟ عن الاسم. محدش يجي يقول لي هنا Mary's mother was يروح قايل لي a beautiful lady. لا، هو هنا بيسأل عن ايه؟ اسمها كانت مين؟ was ايه؟ Mrs. Lennox. طب طالب بقى شاطر او طالبة شاطرة وعايزة تزود تكتب was Mrs. Lennox، او يعني تكتب مثلا Mrs. Lennox بعد كده تعمل ايه؟ and a pretty lady،
يبقى هي كده ضمنت الدرجة. اللي بيسأل سواء عايز دي او عايز دي هي كتبت الاتنين. يبقى هنا المفروض نجاوب نقول ايه لو احنا بقى متفوقين قوي؟ هنقول ايه؟ Mary's mother was Mrs. Lennox and a pretty lady. تمام كده؟ حلو. السؤال اللي بعده اخر واحد. Mrs. Lennox died نقط in نقط. فاكرين بقى كانت ماتت بايه وفين؟ ايوه بالظبط زي ما بتقولوا كده. She died of cholera. فين؟ in India. ماتت بسبب الكوليرا وايه؟ كان في الهند طبعا. طيب احنا كده لحد دلوقتي خدنا شخصيتين من الشخصيات. نشوف بقى الشخصية التالتة عندنا وهي شخصية مستر لينكس. واضح من اسمه ان ده جوز ميسيس لينكس وبابا مين؟ بابا ماري، لان اسمها ماري لينكس. طيب مين بقى مستر لينكس دوت او بيعمل ايه يعني؟ اول جملة عندي خالص دي تقول لي ان he was a British official. he was a British official. يعني ايه British official؟ يعني موظف بريطاني، كان شغال موظف بريطاني طبعا في الهند. تمام. الكلام ده ان شاء الله برضو هيبقى بيتوضح لنا مع chapter 1. طب تاني معلومة عنه، ماله؟ he worked in India. هو كان شغال في الهند. طيب ايه اللي حصل تاني؟ he was always busy and not at home. يعني كان دايما مشغول وما بيقعدش في البيت. تمام. طب ايه رابع نقطة بالنسبة له؟ بيقول لي ايه؟ he، نركز بقى في النقطة دي قوي. he died when Mary was 9. يعني هو مات. فاكرين لما اخدنا من اول حاجة خالص عن ماري قلنا كانت عندها قد ايه لما هما ماتوا؟ كان عندها 9 سنين. هنا بيعيد نفس النقطة تاني بس بصيغة تانية. تمام. يبقى he died when Mary was 9. تمام كده. يبقى نقرا بقى الاربع نقط تاني مع بعض بسرعة. he was a British official. he worked in India. he was always busy and not at home. he died when Mary was 9. طب let's go كده to exercise 3. أول سؤال عندي بيقول لي إيه بقى؟ Who is Mr. Lennox؟ مين هو بقى مستر لينكس؟ هو ممكن يجي كده يا مستر يسألنا كده عن الشخصية كلها؟ ليه لأ؟ طب هنا بقى المفروض أقول له إيه؟ أقول له كده بالظبط. هقول he is Mary's father who works in India as an official. ضميت التلات حاجات في سطر واحد. هو أبو ماري اشتغل في الهند كموظف. وعلى فكرة official ساعات مش دايما، ساعات بتيجي بمعنى ضابط برضه، بس هو هنا قصده موظف حكومي. تمام. طيب يبقى هو هنا بيقول لي ان هو he is Mary's father who works in India as an official. نشوف السؤال اللي بعده. Why was he هنا المقصود بيها طبعا مستر لينكس. why was he often not at home؟ كان ليه في الغالب مش بيبقى موجود في البيت؟ أيوة because he was very busy أو always busy طبعا at work. he was very busy at work. كان مشغول دايما في الشغل بتاعه. طيب نشوف كده سؤال رقم 3 بيقول لنا ايه؟ when did he die؟ سأل هنا بقى امتى مات؟ ايوه صح زي ما انتوا قلتوا كده، لما ميري كانت عندها 9 سنين. in English بقى نقولها ازاي؟ he died when Mary was 9. يبقى هو مات لما ميري كانت عندها 9 سنين. طيب احنا كده اتعرفنا على عيلة ماري لينكس ومستر لينكس ومسز لينكس. نروح بقى نشوف شخصية جديدة برضو، شخصية محورية كده اسمها كمالا. تمام. نفتكرها بكمال ونحط لها في الاخر كمالا. تمام. مؤنث كمال يعني كمالا. تمام. مين كمالا دي بقى؟ she is او she was she was Mary's servant in India. واضح من اسمها ان هي هندية.
دي كانت الخدامة بتاعت ماري في الهند. تمام، لان قدام شوية هيظهر لنا خدامة تانية ليها في انجلترا، يبقى اللي خدمتها في الهند كمالا. تمام، she was Mary's servant in India. طب ايه كمان المفروض نعرفه عن كمالا؟ ان هي she died of cholera، برضو ماتت بمرض الكوليرا. تمام. طيب ناخد كده exercise سريع على كمالا. exercise 4. كمالا was نقط. ايه ده، هو ممكن يسيبها لي مفتوحة كده؟ هو هنا هيبقى طبعا محتاج ان انا اقول له ان هي كانت مين؟ Mary's servant in India، كانت الخدامة بتاعت ماري في الهند. بسيطة خالص. طيب تاني حاجة، كمالا died نقط. طبعا ببساطة هتبقى ايه؟ of cholera in India برضو. تمام، بسيطة جدا الاكسرسايز بتاعت كمالا. نروح بعد كده نشوف الشخص رقم 5 معانا، وهو مستر كريفن. مين مستر كريفن بقى؟ ده شخص مهم جدا على فكرة في القصة. He is Mary's uncle. ده بقى الشخص خالها او عمها اللي راحت تعيش معاه في انجلترا. اسمه ايه؟ مستر كريفن. طيب تاني حاجة المفروض نعرفها عنه، he lives in Yorkshire England. ايه يوركشاير دي؟ دي منطقة في انجلترا، زي مثلا ما بقول ايه نيويورك USA، نيويورك في امريكا، يوركشاير في انجلترا، القاهرة في مصر، وهكذا. تمام، هو كان قاعد في يوركشاير في انجلترا. طب ايه كمان؟ he lost his wife 10 years ago in a tree accident. يعني فقد زوجته من 10 سنين فاتوا كده في حادثة ايه؟ في حادثة شجرة. مش عارف ايه اللي حصل بالظبط، يعني تقريبا وقعت عليها فماتت. اخر نقطة المفروض نعرفها عنه، he was very sad ever since. يعني وكان حزين جدا من ساعتها. ever since يعني ايه؟ منذ ذلك الحين يعني. تمام، يبقى نقرا تاني النقط كده in English من غير ترجمة بقى. he is Mary's uncle. he lives in Yorkshire, England. he lost his wife 10 years ago in a tree accident. he was very sad ever since. سهلين؟ طب نروح ناخد الاكسرسايز. exercise 5. where does Mr. Craven live؟ كان بيعيش فين بقى قلنا؟ ايوه في يوركشاير انجلاند، برافو. يبقى he lives in Yorkshire, England. نخلي بالنا من الكاما دي اللي ما بين يوركشاير وانجلاند، لازم نحطها. طيب تاني سؤال يقول لي who is Mr. Craven؟ كان مين بقى؟ ايوه برافو، he is Mary's uncle. هو ايه؟ خال او عم ماري طبعا. طب ايه كمان؟ بنقول ايه بقى؟ how did he lose his wife؟ ازاي فقد زوجته؟ فاكرين قلنا حصلت ازاي؟ he lost his wife in a tree، أو he lost her in a tree accident 10 years ago. طب يا مستر لو أنا ما كتبتش 10 years ago مش هاخد الدرجة؟ لا هاخدها، لأن هو بيسأل عن ازاي بس، لكن دي بكملها إجابة كاملة عشان آخد الدرجة زي المتفوقين والمتفوقات بالظبط. he lost her wife، sorry he lost his wife أو her على طول in a tree accident. امتى بقى؟ 10 years ago. طيب يبقى انا هنا ممكن هو يقول لي when did he lose his wife، يشيل لي how ويحط لي when، اروح انا مجاوب الاجابه اللي ايه اللي في اخر الجمله اللي هي 10 years ago. how اجاوب اللي في الاول. تمام. طيب اخر حاجه عن مستر كريفن. السؤال بيقول لنا ايه؟ مستر كريفن was very sad نقط. سمعت حد قال ever since. طب هو انا لو قلت هنا ever since ايه؟ منذ ذلك الحين، يعني انهي حين بالظبط؟ هو هنا اكمل، انا مش عارف، فانا هنا لازم اوضح له بقى، اقول له ايه؟ since he lost his wife، منذ ان فقد ايه؟ زوجته، من اول ما ايه؟ مراته ماتت طبعا في حادثة الشجرة دي. تمام، نخلي بالنا من التكات الصغيرة دي اللي بيتلعب عليها في الاكزامز. طيب نروح بعد كده نشوف بقى شخصية مهمة برضو معانا، هي مسز ميدلوك.
مين مسز ميدلوك دي بقى؟ ها، she was Mr. Craven's housekeeper. كانت الايه؟ برضو الخدامة بتاعة مستر كريفن. تمام، اللي هي بقى بتمسح وتكنس وتنظف وكده يعني. طيب ايه تاني حاجة؟ she picked up Mary when she arrived to England to live with her uncle. يعني هي اللي راحت كده خدت ماري لما كانت عايزة تروح تعيش عند مين؟ عند خالها أو عمها في إنجلترا. هي بقى اللي اهتمت بيها وكل ده. تمام؟ طيب يبقى حاجتين بالظبط لازم نعرفهم عن ميسيس ميدلوك، اللي هما ايه؟ she was Mr. Craven's housekeeper، دي أول حاجة. وتاني حاجة she picked up Mary when she arrived to England to live with her uncle. طيب ناخد كده exercise بسرعة. exercise 6. Mrs. Medlock was نقط. طبعا هتبقى was ايه بقى؟ ها، was Mr. Craven's housekeeper. هاي سؤال كمان. What did she do when Mary got to England؟ حد هنا يقول لي يعني ايه got to؟ got to equal arrived بالظبط كده. تمام، يبقى هي عملت ايه لما ماري وصلت انجلترا؟ ها، فاكرين قلنا ايه؟ she picked her up to live with her uncle. هي طبعا خدتها او اصطحبتها كده عشان تروح تعيش مع مين؟ مع her uncle. الشخصية اللي جاية دي بقى شخصية مارثا. تمام، وفي ناس بتقولها مارتا، فالاتنين صح. مارثا ومارتا الاتنين صح. مين بقى هي؟ she is Deacon's sister، يعني هي أخت Deacon. طيب ايه كمان المفروض نعرفه عنها؟ she was a maid in Mr. Craven's house. يعني ايه maid؟ يعني وصيفة، اللي هي زي خدامة برضو، بس بقى بتبقى عند الناس الأغنياء أكتر، اللي هي ممكن تفضل قاعدة معاهم في البيت يعني. تمام، هي كانت خدامة عند مستر كريفن. طيب ايه كمان؟ she looks after Mary، كانت بتعتني بماري. فاكرين لما قلنا من شوية ان كمالا كانت الخدامة بتاعت ماري في الهند؟ نقدر نعتبر مارثا هي الخدامة بتاعت ماري في انجلترا. اوكي، طيب نقرا بقى النقط دي تاني مع بعض كده. she is Deacon's sister. she was a maid in Mr. Craven's house. she looks after Mary. طيب ناخد كده exercise 7 عن مارثا. who is Martha؟ مين هي مارثا؟ نقول ايه بقى؟ ها، she is a maid in Mr. Craven's house and Deacon's sister. طب ليه انا هنا ما قلتش انها بتعتني بميري؟ لانه ما سالنيش هي بتعمل ايه، وبيقول لي من هي، ما قاليش هي بتعمل ايه. نركز في صيغه السؤال. كان دايما كده المدرسه بتاعتنا زمان تقول لنا ايه؟ نص الاجابه حسن قراءه السؤال. انا لازم اقرا السؤال كويس عشان اعرف اجاوب كويس. يبقى تاني she is ايه؟ she is a maid in Mr. Craven's house and Deacon's sister، وهي اخت داكنز كمان، وهنعرف كمان شويه مين هو داكن ده. طيب سؤال رقم 2. what does she do as a maid؟ اهو هنا بقى هو عايز يقول لي هي بتعمل ايه كوظيفة. she looks after Mary، بتاخد بالها او بتعتني بماري. نروح دلوقتي بقى ناخد شخصية داكن. مين هو داكن؟ اولا هو بيقول لي هو عنده قد ايه. he is 12 years old، هو عنده 12 سنة. يبقى ماري 9 وداكن 12. طب he is Martha's brother، واضحة جدا، طالما هي أخته يبقى هو أخوها. طب إيه كمان؟ he is loved by animals، يعني الحيوانات بتحبه. تمام، وهو طبعا أكيد بيحبه. he helps Mary to take care of the garden، بيساعد ماري عشان تخلي بالها من إيه؟ من الحديقة. الحديقة طبعا اللي عند مستر كريفن، اللي هي أساسا the secret garden، عنوان القصة بتاعتنا. تمام، يبقى 4 نقط. he is 12 years old. he is Martha's brother. he's loved by animals. he helps Mary to take care of the garden. نشوف بقى مع بعض كده exercise 8.
Dickon was هنقول ايه بقى؟ Martha's 12-year-old brother. انا هنا ضميت الجملتين في نقطة واحدة. Martha's 12-year-old brother، ونخلي بالنا ان year هنا لغيت منها الاس عشان دي expression على بعضه كده. 12-year-old حطيتها هنا كصفة، تمام؟ لازم احط الايه الهايفنز اللي هي الشرطتين دول اللي ما بين ايه 12 و year و old. طيب how does he help Mary؟ ازاي كان بيساعد ماري؟ قلنا ايه؟ he helps Mary to take care of the garden او the secret garden طبعا، تمام؟ بس هنا ما نقدرش نقول secret garden عشان احنا لسه ايه معرفناش قوي هل يقصد الجاردن الكبيرة ولا السيكريت جاردن اللي هي اكتشفتها بعد كده، تمام؟ طيب بعد كده عندنا شخصية مهمة برضو اسمه كولين. مين كولين؟ He is Mr. Craven's son، يعني ده ابن مستر كريفن. طب طالما هو ابن مستر كريفن ومستر كريفن يبقى خال او عم ماري، يبقى ده يقرب لماري ايه؟ ابن خالها وابن عمها. يبقى ببساطة تاني نقطة على طول كده he is Mary's cousin، على طول هو ابن عم او ابن خال ايه ماري. تالت حاجة he befriended Mary fast. يعني ايه befriended؟ يعني صاحبها او ايه خدها ايه كصديقة يعني. he befriended Mary fast، اتصاحبوا على بعض بسرعة جدا. النقطة دي بقى مهمة قوي. he thinks that he is ill and going to die. كان دايما بيعتقد كده ان هو مريض وهيموت قريب، تمام؟ يبقى ايه هما الاربع نقط بتاع كولين؟ he is Mr. Craven's son، he is Mary's cousin، he befriended Mary fast، he thinks that he's ill and going to die. تمام؟ يلا بينا ناخد الاكسرسايز على كولين. exercise 9. who is Colin؟ ها؟ طبعا he is Mr. Craven's son and Mary's cousin. الاتنين لازم اقول الاتنين. طيب Colin befriended نقط. طبعا ايه اللي ناقص؟ Mary fast. he befriended Mary fast. تمام؟ what does Colin think؟ what does Colin think؟ كان بيفكر في ايه؟ he thinks that he's ill and going to die. تمام كده؟ يبقى احنا بناخد النقط بنعملها في شكل أسئلة عشان نحفظها أسهل وأسرع، وكمان نعرف ممكن يتحط عليها أسئلة ازاي في الإكزام. الشخصية رقم 10 عندنا هي شخصية بن ويذرستاف. بن ويذرستاف. طيب مين بن ويذرستاف ده بقى؟ he's an old gardener، يعني هو جنايني عجوز. طب ايه كمان؟ he works for Mr. Craven، شغال عند مستر كريفن، شغال في الجنينة بتاعته يعني جنايني. ايه كمان؟ he feels lonely، بيشعر بالايه؟ بالوحدة. ايه كمان؟ he is ugly and disagreeable like Mary. وكمان ايه؟ كان على طول مش ما بيوافقش على اي حاجه كده، محدش يعرف ياخد معاه يعني لا حق ولا باطل، وكان شكله وحش. تمام؟ يبقى ايه؟ 4 نقط. he is an old gardener، he works for Mr. Craven، he feels lonely، he is ugly and disagreeable like Mary. حد هنا بقى يقول لي ايه؟ يعني انا ممكن وانا بوصف ماري ازود ان هي ugly و disagreeable؟ بالظبط، ممكن تزودها، مفيش اي مشكله. تمام؟ طيب ناخد كده exercise سريع على Ben Weatherstaff. exercise 10. who is Ben؟ مين هو Ben؟ بنقول ايه؟ he is an old gardener who works for Mr. Craven، شغال عند مستر كريفن جنايني وهو عجوز شوية. طيب how was Ben Weatherstaff؟ كان عامل ازاي يعني؟ he was ugly, disagreeable and felt lonely like Mary. تمام كده؟ اوكي. الشخصية اللي قبل الأخيرة معانا هي شخصية سوزان ساورباي.
سوزان ساورباي. مين سوزان ساورباي دي بقى؟ She is Martha's and Deacon's mother. دي بقى مامة مارثا اللي هي خادمة ماري في انجلترا، وديكن هو كمان اخو ماري اللي كان عنده 12، اخو مارثا اسف اللي عنده 12 سنة، دي بقى مامتهم. تمام. ايه كمان؟ She is wise and secretive. She is wise and secretive يعني ايه؟ يعني حكيمة كده، ست عاقلة وكتومة. اي حد بيقول لها اي حاجة بتفتحش بقها خالص. تمام. يعني ما بتقولش اي حاجة عن اي حد، اللي بيقول لها حاجة بتفضل ساكتة، كتومة جدا. تمام. طيب ناخد exercise سريع عليها. exercise 11. Mrs. Sowerby was نقط and نقط. ها، هو هنا بقى عايز ان انا اقول له الصفتين بتوعها، كانت عاقلة وكتومة اللي هما ايه؟ wise and secretive. طيب who is Susan Sowerby؟ طبعا هنقول ايه؟ ان هي ايه؟ she is Martha's and Deacon's mother. سهلين جدا. اخر شخصية معانا النهاردة هي شخصية دكتور كريفن. ما نتلخبطش بقى ما بين مستر كريفن ودكتور كريفن، هما من عيلة واحدة. طب مين بقى دكتور كريفن؟ he is Mr. Craven's cousin. تمام، ابن عم بقى ايه مستر كريفن. طب ايوه بيعمل ايه يعني؟ هنقول ايه بقى؟ he is Colin's doctor who takes care of him. كان الدكتور الخاص بكولين اللي هو ابن مستر كريفن، وكان ايه مسؤول عنه وعن علاجه وكل حاجة. تمام. يبقى ما تلخبطش تاني ما بين مستر كريفن اللي هو عم او خال ماري، وما بين دكتور كريفن اللي هو ابن عم مين؟ مستر كريفن اللي بيعالج كولين. تمام كده. ناخد اخر اكسرسايز معانا النهارده في الفيديو ده، وهو اكسرسايز 12 لاخر شخصيه، الشخصيه رقم 12 دكتور كريفن. نقول ايه بقى؟ مستر كريفن's cousin was نقط. فاكرين لما قلنا يدينا الاسم ويبقى عايز اعرف هو مين؟ ها، زي ما كانت ماري's mother was قلنا ميسيس لانكس. هنا ايه؟ مستر كريفن's cousin was كان مين بقى؟ ايوه دكتور كريفن. بنشيل الام ار ونحط الدي ار، مستر بدلها ايه؟ دكتور. طيب Colin was taken care of. Colin كان مسؤول من ها by ايه؟ by دكتور كريفن. كان طبعا ايه؟ هو اللي بيعتني بيه وهو اللي مسؤول عنه. بكده نكون خلصنا الشخصيات ال 12 اللي معانا في The Secret Garden السنة دي. بداية ان شاء الله من الفيديو اللي جاي هنتعرف بقى على Chapter 1 بداية كده من احداث القصة. هنبقى بنوضح فيه الامور بطريقة بسيطة جدا، ونحط اسئلة اكتر على احداث بقى القصة مش على الشخصيات بس. وطبعا اكيد هيقابلنا اسئلة من الاسئلة دي تاني وتالت لحد المراجعة ان شاء الله. فاتمنى تكون الشخصيات كانت سهلة وتحفظوها وتذاكروها كويس جدا بعد ما عملناها بالطريقة دي، وتراجعوا عليها مرة كمان قبل ما ناخد الفيديو اللي جاي ان شاء الله. طبعا لو في اي اسئلة تقدروا تكتبوها تحت في الكومنتس تحت الفيديو، او على صفحتنا على الفيسبوك هي Everybody English برضو بنفس عنوان القناة. شكرا، واشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي مع Chapter 1 و The Secret Garden. باي باي.